عسلامة الناس الكل، شحوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم ال recette نتاع سوفلي بال thon. recette ال pâte سهلة برشا، بلاش حتى عقد، بمكونات بسيطة، والحشوه من اروع ما يكون، مشخشخه وبنينه. وتبعوا ال recette للاخر وما تنسونيش في les commentaires المزيانين اللي عودتوني بيهم، ونخليكم مع المكونات وطريقه التحضير. ولهنا باش نحضر العجينة، اول واحدة نخليها تخمر على روحها. donc حطيت كاس كبير حليب دافي، عليه مغرفه سكر ومغرفه ونص، مغرفه كبيرة ومغرفه بتاع قهوه. انا حطيت خميره فورية وحركتهم كيما هكا وخليتهم لين يضعف الحجم نتاعهم، تحسهم عملوا كي الرغوه كيما هكا. غطيتهم وخليتهم على شيره. لهنا تو باش نزيدوا عليهم زوز مغارف متاع ماكله زيت نباتي ومغرفه خل. الخل يخلي الخبز هكا يولي هشوش. نخلطهم مع بعضهم كيما هكا. وتو نحط 500 غرام فرينه، نحطوهم مع بعضهم ونقعدوا نزيدوا بشوية بشوية في الحليب الدافي لين تتلملنا العجينة. ولهنا حطيتها في الروبو باش تزيد تتعرك لي مليح. بالطبيعة اللي ما عندوش روبو نجم يحطها على ال plan de travail كيما هكا ويقعد يعرك فيها لين تولي العجينة تولي تترشق. انا ما حطيتهاش من الاول في الروبو باش نعرف قداش معناها ال quantité نتاع الحليب اللي نحطها، مش معناها كيما نمس بداية العجينة معناها ونزيد بشوية. كيما نحطها في الروبو ما نجمش نعرف قداش نستهلك حليب. ولهنا بعد ما غطيتها بالطبيعة وخليتها تخمر لين ضعف الحجم نتاعها كيما شفتوا. لهنا بعد ما ضعف الحجم نتاعها تو ناخذها نلفها في الفارينه ونقسمها. بالنسبة لهنا السوفلي معناها كيما تحبوا نتوما، تحبوه كعبات كبار ولا تحبوهم كعبات هكا متوسطين باهين ولا كعبات صغار، نتوما لهنا احرار. donc هنا انا عملتهم كعبات هكا متوسطين باهين. donc لهنا قسمتهم على 8 boulettes، معناها 8 كعبات سوفلي عملوا لي. donc لهنا ناخذ كعبه نحلها ونحط. بالنسبة للحشوه لهنا حطيت الهريسه، بالطبيعة نتوما احرار في الحشوه تحطوا اللي تحبوا عليه كيما تحبوا. لهنا انا عملت بال thon، تنجموا تعملوا بال escalope بال blanc de poulet كيما تحبوا نتوما. donc حطيت ال thon، حطيت عظم مسموط قصيته جويد كيما كيكا، حطيت بطاطا قصيتها زاده des cubes وقليتها، وحطيت بصل ورشيت عليهم شوية سينوج ودخلتهم لل four 150 درجه. ديما نقول لكم نتوما ال four نتاعكم خاطر يفرق من four ل four، ديما تعسوا. donc 150 درجه نشعلوا لهم اللوطه بركة وبعد كان نشعلوا لهم من الفوق بين 20 و 30 دقيقة، هاكا كل واحد وال four نتاعو تعسوا عليه. وهذو كعيبات السوفلي نتاعنا كيما تشوفوا فيهم ما شاء الله، نودكم ولا نشهيكم. منظرهم مزيان، جاو مقدودين. كيما تشوفوا العجينة كيما قلت لكم سهلة، ما فيها حتى عقد لا عظم لا حتى شيء، سهلة العجينة خدمتها. والحشو بالطبيعة نتوما احرار كيما تحبوا نتوما تعملوا، معناها قد ما تشخشوها بالطبيعة قد ما تجي بنينه. ان شاء الله تكون عجبتكم recette ال soufflé، وكان عجبتكم ما تنسونيش في les commentaires المزيانين اللي كيفكم وفي ال partage باش تشجعوني ديما نصور لكم فيديوهات مزيانين. وملتقنا في فيديو جديد و recette جديدة ان شاء الله، وبسلامه.